Good morning كيجي. How are you today؟ عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ يلا بينا ناخد النهاردة حصة الانجليش بتاعتنا. اول حاجة بنعملها طبعا انتوا عارفين كل حصة لازم نعمل ريفيجن على الوردز اللي احنا اخدناها قبل كده ونشوف مذاكرين ولا مش مذاكرين. طيب اول بيكتشر عندي او اول لتر بدأنا بيه الترم التاني هو لتر ام فور مون. ام فور مون واخدنا مع بعض letters moon M double O N letters moon M double O N after M N after M N for nose N for nose واتفقنا واخدنا letters nose N O S E letters nose N O S E repeat after me انا سامعاكم كويس قوي after N O after N O وأخدنا O for orange O for orange letters orange O R A N G E letters orange O R A N G E after O P واتفقنا ان ايه البي بتاعتي المرة دي heavy تقيلة بقول P for pen P for pen letters pen P E N letters pen B E N طيب after P Q after P Q Q for queen letters queen Q U double E N letters queen Q U double E N يلا بينا نراجع عليهم تاني. يبقى اتفقنا اول حاجة letter M for moon letters moon M double O N after M N for nose letters nose N O S E after N after N O for orange after O P after O P for pen after P Q after P Q for queen Q for queen احنا كده عملنا ريفيجن على الوردز بتاعتنا. طيب يلا بينا نشوفه بعدين. الله ايه الارنب الحلو ده. يلا بينا كده النهارده ناخد after Q R after Q R. طب احنا شاطرين وعارفين R for rabbit R for rabbit يعني ايه rabbit rabbit يعني ارنب طبعا كلنا عارفين الارنب وبنشوفه في محلات الطيور يبقى R for rabbit R for rabbit يعني أرنب. طيب يلا بينا كده نفتكر مع بعض how to write letter R. عارفين letter B طبعا كلنا وبنعرف نكتبه وهاجي من هنا أعمل سلاش شرطة نايمة كده ونازلة على تحت. طب small r اوكي يبقى R for rabbit R for rabbit. يلا بقى بينا احنا كبرنا وبناخد words ناخد كلمات. يلا بينا نشوف الورد بتاعت rabbit بكتبها ازاي. طبعا احنا عارفين كلنا ان احنا اول ما بنيجي نبدأ الورد begin with capital letter begin with capital letter يعني انا هستخدم capital R وبعدين R A اتفقنا بقية الليترز كلها small between two lines R A دبل بي واتفقنا دبل يعني the same letter حرفين شبه بعض بيجوا ورا بعض وبعدين I وبعدين T. ايه ده الكلمة كبيرة قوي يا ميس. لا مش كبيرة دي سهلة خالص واحنا هنحفظها مع بعض دلوقتي. دي letters rabbit R A دبل بي I و T R A دبل بي I و T. تاني letters rabbit R A دبل بي I و T. نقسمها مع بعض كده واحنا بنحفظها R A دبل بي I T. سهلة خالص. يبقى احنا النهاردة اخدنا R for rabbit R for rabbit ورابت يعني أرنب rabbit يعني
أرنب. يلا بينا كده again نكتبها تاني مع بعض. R A double B I T. ها يبقى letters rapid R A double B I و T. R A double B I و T. يلا كده نغمي كده الكلمة ونكتب مع بعض. يلا طول ما انا بنطق وحفظت الحروف اقدر اكتبها. يلا انا مش شايفة، هي انا هخبي. يلا خبوا كلكم معايا. R A كان في دبل، دبل A دبل B I و T. افتكروها كده الحته الاخيره دي بكلمه eat، مش احنا عارفين eat I T؟ يبقى دي انا حافظها، انا حافظ كلمه eat، يبقى احفظ دول دبل بي سهل عليا. يبقى انا هحفظ اول ايه؟ two letters R A، يبقى R A دبل بي I و T، كلمه eat في الاخر. تاني النهارده اخدنا R for rabbit R A double B I و T. برافو عليكم. يلا بينا نحل الاكسرسايز بتاعنا. اول اكسرسايز عندي بيقول لي ايه؟ بيقول لي circle the odd one out. circle the odd one out يعني ايه؟ انا اخدت الاكسرسايز ده في الوردز في الكلمات، وكمان ساعات بيجيلي في النمبرز. يعني احنا هيبقى عندنا 3 اختيارات، في 2 شبه بعض وواحده مش شبههم. طيب انا هعرف منين؟ يلا بينا كده نقرا الوردز بتاعتنا الاول. ها ear E A R دي letters ear يعني أذن. ها تعالوا نشوف اللي وراها. ايه ده؟ دي زيها برضو ear E A R. طب آخر كلمة عندي كلمة I E Y E يعني عين. ها مين الوردز اللي شبه بعض؟ ear 2 اهم، دي word ear ودي كمان word ear. يبقى فين الاود وان اوت؟ فين الكلمة المختلفة؟ كلمة I put circle، هحط عليها circle، هي دي اللي مش شبههم مش اختهم. يلا بينا نقرا تاني. ها B A double L دي letters ball، letters كلمة ball. يلا بينا نقرا hand H A N D. يلا بينا نقرا تاني. ايه ده؟ دي letters ball again B A double L. هنعمل ايه؟ هنسيب التو ووردز اللي شبه بعض ونحط سيركل على الاود وان اوت، الكلمة المختلفة اللي هي كلمة hand. يلا بينا نشوف تاني. يلا بينا نقرا مع بعض تاني. طيب اول حاجة دي عندي ايه؟ كلمة ايه؟ S E V E N ده نمبر 7. ها T W O ده نمبر 2. T W O تاني نمبر 2 again. مين اللي شبه بعض؟ مين الوردز اللي شبه بعض؟ اهو ال2 وال2 شبه بعض. يبقى كلمة 7 أو نمبر 7 هو الأود وان أوت، الكلمة المختلفة. يبقى الكلمتين اللي شبه بعض بنوصلهم ببعض ويفضلوا قاعدين مع بعض اخوات زي ما هما، والكلمة المختلفة بنحط عليها ايه؟ سيركل. برافو عليكم. يلا بينا نشوف الاكسرسايز اللي بعد كده. بيقول لي ايه؟ بيقول لي الاكسرسايز اللي عندي بيقول لي تشوز يعني اختار. بختار منين؟ من هنا، من عندي، من الاختيارات دي ما بين القوسين. طيب يلا بينا كده نشوف. ها بيقول لي ايه هنا؟ it is my ايه؟ تعالوا نشوف البيكتشر بتاعتنا دي. نوز، انف، يبقى it is my nose انفي. نوز NOSE. يلا بينا نشوف التشوز اللي بعد كده. it is what's this؟ أذن يعني ear، أذن يعني ear. يلا بينا نشوف اللي تشوز بعديه. it is my، هي ايه دي؟ دي صورة أذن، وأذن يعني ear، letters ear EAR، letters ear EAR. put circle. طيب يلا بينا نشوف هنا ده ايه؟ what or how many cats؟
ها احنا اخدين ايه؟ what many ولا how many؟ لا احنا اخدين how many. put circle مش what، ما ينفعش. طيب يلا بينا تاني نشوف. color is it. اخدنا ايه؟ what color is it؟ ما لون هذا. what color is it؟ ما لون هذا. what WHAT. what WHAT. برافو. يلا بينا نشوف الاكسرسايز اللي بعد كده. بيقول لي ايه؟ بيقول لي count. بيقول لي ايه؟ count يعني عد. count يعني عد. يلا بينا نشوف الباص الحلو بتاعنا ده كده فيه قد ايه؟ فيه كام؟ يلا بينا نعد. ايه ده طلع فيه 1. ده طلع فيه ايه؟ 1. هكتب في السيركل نمبر 1. طيب يلا بينا نعد الستارز بتاعتنا الحلوه دي كده ونشوف هتطلع كام. يلا بينا، واللي اعده اشطب عليه عشان ما اتلخبطش. يلا بينا ليتس كاونت. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. طلعوا كام؟ 16. اخدناها الحصه اللي فاتت. بتتكتب ازاي؟ 1 next 6 1 next 6 16 16. يلا بينا نراجع تاني على الوورد اللي احنا اخدناه النهارده. احنا اخدنا R for rabbit. R for rabbit. قلنا يعني ايه rabbit؟ rabbit يعني ارنب. rabbit يعني ارنب. طيب اخدنا letters rabbit ايه؟ حفظناها مع بعض ولا لا؟ انا عايزه اكتبها مره كمان عشان انا حفظتها. يلا بينا. R A B I T. letters rabbit. R A B I T. R for rabbit. R for rabbit. يلا بينا كده نعمل مراجعة سريعة تاني على الوردز بتاعتنا. يلا عشان ما ننساش. ها أول لتر أخدناه إيه؟ كان لتر M. M for moon. letters moon. MOON. after M N. N for nose. letters nose. NOSE. after N O. O for orange. letters orange. ORANGE. after O P. after O P. P for pen. letters pen. BEN. after B Q. after B Q. Q for queen. letters queen. QUEEN. واخدنا after QR. R for rabbit. R for rabbit. RABBIT. برافو. طيب بصوا بقى، انا عايزاكم تعملوا ديكتيشن على الوردز اللي احنا اخدناها من اول. هنعمل ديكتيشن اهو من اول وورد مون لغايه ما اخدنا رابت. RABBIT. نعمل الديكتيشن ونبعته. شاطرين، عايزاكم تذاكروا كويس قوي. باي باي.